في الفلافل الحبة واحدة gratuite. اسمع سي محمد، هنا رانا في سوق وهذه راهي بلاصتي، راني هنا نبيع البطيخ. دوك روح انت عافني في سبيل الله، روح بيع الهيه يا اخي وبيع بهذا السومه تاع 3000، خلينا نبيعوا في سبيل الله. صح، هاي 4500، هاي 4500 البطيخ، هاي 4500، 4500. في الفلافل، في الفلافل، في الفلافل الحبة واحدة gratuite، في الفلافل، في الفلافل يا كمال. راك سرقوا هذا. كيف صار؟ هاو تبيع في 3000، واش معنى انت دوك انت تبيع ب 3000 وانا نبيع ب 4500؟ دوك فهمني الناس كيف تخمم. احنا كل واحد ومكتوب، راني نبيع انا وهذا مانيش سارقو، عطاوه لي في الطنبوله. وانت في ميزك راني لقيتو في l'Omo. اي ما لا روح تبيع قدام صحاب l'Omo. لا، لا، رانا لا. كاريين المضرب ورانا. اسمع سي محمد، صلي على النبي، انا اخوك. وسلم. ايوه روح، خلينا عفنا في سبيل الله. 3000، 3000 الحبة واحدة gratuite، 3000، 3000.